يسعد لي مساكم اصدقائي، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. ورجعت لكم بفيديو جديد ومعاكم ام سيف. اليوم انا وجيفارا العلي رح ننزل ضد سكوادات كالعادة، وان شاء الله يعجبكم ال game. خلونا نبلش. تعال تعال تعال، لا تهرب لا تهرب، تاخذ لك هالبوكس. استقوا علي، بسيطة، أنا بفرجيكم إياها، بس خلينا نلاقي سلاح. جيبي ما معي جيب بومب، نصيحة لا تروح، في squad هونيك. هلا شو اجى؟ تستاهل، صايرة بهالأيام النصيحة بفضيحة. اسمعوا يا أهل حارة الضبع، من كبيركن لصغيركن، جيفارا انقتل هون وما رح اطلع من الحاويات لأحفر آخر قبر فيها. قولوا الله يا رجال. ام سيف هدي شوي ليطق لك شي عرق. يلا طير يا روح الماما. اللي بعده. هي مشان تعرفوا تستقوا على ال bot جيفارا. bot اللي يرفسك يجيبك ببوشنكي. طول بالك عم نمزح معك. صايرة مثل خليل الكوميدي بمزحك. كلكم موتى، ابتسموا. وانت شو عم تساوي هون؟ نعم يا سادة، إنه الحشيش. يلا صار وقت الطحش. 1 2 3. هي خلصنا من الحاويات، خلينا ندور عليهم. يخرب بيتك، عفستك بالسيارة بس ما متت. مبين عليك قبضاي بدك تساعد رفيقك، لو هربان مو أحسن لك؟ يلا طيروا يا روح أمكن. ايوه هي وضعية بدك تقتلني يعني مثلا؟ يلا ارجع اللوبي يا روح امك. مفكر اني نسيتك صح؟ لا. عم دم. هاي تشيكلستو. يلا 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 طيروا يا رحمكم، طيروا. باهي. ايه وبعدين لازم نفكر بخطة. هنن يا شخصين يا ثلاثة. شو واثق بحاله، شو قلبه قوي. كفو يا أنا، يلا رفرفوا يا روح أمكن. بقيوا اثنين، إن شاء الله ما يكونوا مكمرين. يلا بقي واحد، أين أنت يا غلام؟ كفو كفو يا أنا. وهيك بكون انتقمنا لجيفارا العلي، وان شاء الله يكون عجبكم ال game اصدقائي، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. انا كتير بحبكم، شكرا كتير لدعمكم لألي. سلام.